أخطر 6 حيوانات موجودة في العراق. رقم 3 الدب البني السوري، أضخم مفترس بري في المنطقة، وزنه ممكن يعدي 300 كيلو. شكله هادي بس لو قربت منه أو حس إن صغاره في خطر بيتحول لإعصار من الغضب. موجود في المناطق الجبلية والغابات الشمالية. رقم 2 العقرب الأصفر، صغير بس سمه فتاك، ويعتبر من أخطر العقارب في العالم، وألوانه المموهة بتديله قدرة مرعبة في الاختفاء، وموجود في جنوب ووسط العراق. وأخيرا رقم 1 الأفعى المنشارية، أخطر زاحف في العراق وبتهاجم بسرعة البرق، وموجودة في الصحاري والمناطق الجافة.